بكم أعزائي التلاميذ في قناة قرى فيزيك مات لتقديم دروس مصورة لمادتي الفيزياء والكيمياء وكذلك الرياضيات. فالحصة إن شاء الله نشوفوا درس جديد من دروس الفيزياء والكيمياء لمستوى الثالثة إعدادي، وهو الدرس الأخير من جزئيات الميكانيك، لو بوا إي لا ماس، الوزن والكتلة. إن شاء الله في هذه الحصة هذه غنشوفوا شنو هو الفرق ما بين الوزن والكتلة، شنو العلاقة كتربطنا ما بين لا ماس إي لو بوا. دونك كما شفتوا في البروميير اني كوليج أن الكتلة فهي مقدار فيزيائي ثابت لا يتعلق بالمكان. عندما نقول أنه مقدار فيزيائي ثابت يعني لا يتعلق بالمكان، يعني إلا كانت عندي الكتلة ديالي مثلا في مدينة تيفت مثلا 50 كيلوغرام تبقى ثابتة، لا مشيت مثلا للرباط أو الدبلة ولا مشيت على صعدت مثلا على سطح القمر تبقى لنا مثلا 50 كيلوغرام. يعني تنقول أن الكتلة فهي مقدار فيزيائي ثابت لا يتعلق بالمكان. إذا فما هو لو بوا؟ وزن الجسم، فهو القوة المطبقة من طرف الأرض على هذا الجسم. إذا الكتلة فهي مقدار فيزيائي ثابت لا يتعلق بالمكان، وحدته في النظام العالمي فهو الكيلوغرام، ولقياس الكتلة نستعمل جهاز الميزان. بينما لو بوا فهو قوة، إذن سيت اون فورس، دونك فهي القوة المطبقة من طرف الأرض على جميع الأجسام التي عليها. إذا على بركة الله قلنا لا ماس. إذا la masse d'un objet, la masse d'un objet, la masse d'un objet est une grandeur physique, on la note par M minuscule. Donc son unité en système international est le kilogramme, kg. Donc la masse constante ثابت constante. donc لا تتعلق بالمكان. دونك لقياس الكتلة نستعملو لا بالونس، الميزان. إذا ما هو لو بوا؟ قلنا لو بوا فهو القوة المطبقة، يعني لو بوا دان اوبجي et la force exercée par la Terre sur cet objet. Donc الوزن فهو القوة، le poids d'un objet، وزن الجسم هو القوة المطبقة من طرف الأرض على هذا الجسم. on la note par P متجهة، يعني فيكتور. ملي كنهضر بأن لو بوا سي اون فورس، عرفنا كيفاش كنرمزو للقوة. ملي درنا نموذج القوة قلنا أن القوة كنرمزوها بمتجهة. إلا قلت لكم شدة الوزن بي بدون متجهة، دونك جينا من لو بوا. دونك لو بي سي la force exercée par la Terre sur les objets. دونك ملي قلنا بأن لو بوا فهو قوة، يعني خصنا كيفاش نمثلوها. اللي تمشي القوة نحتاجو لي كاركتيرستيك. دونك caractéristiques du poids d'un objet. Donc عندنا 4 caractéristiques. point d'application نقطة تأثير دونك بالنسبة لنقطة التأثير القوة المطبقة من طرف الأرض فهي قوة عن بعد، يعني ما كاينش قوة تماس. تناخدو لو سونتر دو غرافيتي، مركز الثقل، سونتر دو غرافيتي دو لوبجي. بالنسبة لنقطة التأثير فهو مركز ثقل الجسم. droite d'action خط تأثير، droite d'action c'est la droite المستقيم، droite verticale المستقيم الرأسي qui passe par le centre de gravité. بالنسبة للسونس
لو سونس كما كتعدي هاد لو بوا الجاذبيه تحت الارض شنو يوقعوا للاجسام كل الاجسام غيطلعوا الفوق يعني دو سونتر دو غرافيتي vers le bas دونك من مركز ثقل الجسم نحو الاسفل. بالنسبه للانتونسيتي الشده l'intensité on la note par T بدون متجهة donc on se mesure par le dynamomètre donc شدة نرمزها بحرف P ماجيسكول بدون متجهة ولقياس الشدة الوزن نستعمل جهاز الدينامومتر. تري بيان. اذا ناخذ واحد المثال كيفاش كنمثلوا القوه المطبقه من طرف الارض على جسم. اذا ناخذ واحد كريه معلقه بخيط. الا قلت لكم جرت القوه هناك الا خدينا لو سيستيم ايتوديي ديالي لو سيستيم ايتوديي هو لو بالون. شحال عندي من قوه عندي la force exercée par le fils sur le ballon وعندي le poids كنرمزو ل P اذا درنا le bilan de force bilan des forces يعني عندي نسميوها la force مثلا T la force exercée par le fil sur le ballon النقطة التأثير ديالها مثلا هو النقطة أ. نسميوها عندنا النقطة الثانية لا فورس الثانية هي لو بوا. ديما كنديرو بي لو بوا دو كور لو بوا دو لوبجي ولا دو بالون وزنو الكورية. ديما لو بوا كنرمزو ل بي كنكتبو لو بوا دو بالون. ملي تيقولك اوجور القوة دير ديما بي ديما سمي لي فورس ديالك عاد كتبهم مثلا تي ولا اف ولا ار لا رياكسيون اللي درتينا تي ولا اف تي لا فورس القوة المطبقة من طرف الخيط على الكورية بي وزنو الجسم او وزنو الكريه. اذا لي كاركتيرستيك هما هادو. ملي كنقولوا بوين دابليكاسيون بالنسبه نديرو الدراسه ديال لو بوين دابليكاسيون مثلا كتعدي واحد الكريه عباره عن دائره. شنو هو لو سونتر دو غرافيتي ديال الجسم؟ هو مركز الجسم. بالنسبه للدائره فهو مركز الدائره ديما كنرمزو لها بالجي لو سونتر دو غرافيتي. مثلا كتعدي علبه هكا كتعدي علبه عباره عن مستطيل تقاطع القطران فهو لو سونتر دو غرافيتي ديال الجسم. اذا هذه هي الجي ديالي. ديما بوين دابليكاسيون ديال التمثيل ديال بوين دابليكاسيون لو بوين جي سي لو سونتر دو غرافيتي جي. خط تأثير droit d'action c'est la droite verticale qui passe par G. La droite d'action la droite verticale qui passe par G. Le sens ديما ملي كنبغي نحدد لو سونس كنطرح السؤال كون كتعدي جاذبيه الكوره غتطلع الفوق. دونك لو سونس ديالي دو جي vers le bas. l'intensité دونك كيفاش نحسبوا لانتونسيتي؟ عطاونا لا ماس ديال لو كور. مثلا التماس يعطونا لا ماس ديال لو كور تعطينا شدة ميزان الثقل نشوفوا العلاقه كتربط لنا ما بين لو بوا اي لا ماس. دونك لانتونسيتي كنرمز لها بي وكتعطينا بالنيوتن. دونك ديما كنرمز لها بي بدون متجهه والنيوتن هي الوحده العالميه ديال شده الوزن. اذا مثلا بغينا نمثلها مثلا ناخذ واحد السلم مناسب وكنمثل ديما لو بوا ديما كيكون نحو الاسفل بي ديالي. لا دوزيام بارتي غنشوفوا العلاقه كتربطنا ما بين لا ماس لا ريلاسيون كي لي اونتر لا ماس اي لو بوا. العلاقه كتربطنا ما بين لا ماس و لو بوا. دونك العلاقه كتربطنا ما بين لا ماس و لو بوا بي لا عليكم مثال بي تساوي ان في جي. مهمه العلاقه لو بي سي بي ديالي l'intensité شدة الوزن l'intensité du poids de l'objet. دونك الوحده ديالها هي نيوتن.
هي ان ماجيسكول. la masse de l'objet, le kilogramme, et G, c'est l'intensité de pesanteur. L'intensité de pesanteur. الوحدة ديالها هي نيوتن على الكيلوغرام. دونك شدة مجال الثقالة، لانتونسيتي دو بوزونتور، شدة مجال الثقالة، شدة مجال الثقالة. دونك كما قلنا بأن لا ماس سي كونستونت. شدة مجال الثقالة تتعلق بالمكان. في التمارين تيعطيكم مثلا كنا على سطح الأرض، جي تيدي واحد الانديس ديال لا تير كوم سا، جي د لا تير كتساوي لنا تقريبا 10 نيوتن على الكيلوغرام. دونك G c'est une variable متغير. دونك لو بوا فاريابل. دونك التأثير الأرض يتغير. عندنا لا ماس سي كونستونت، دونك G فاريابل، دونك لو بوا فاريابل. دونك نقدر هاد العلاقة هادي نجبد مثلا الحوايج، نقدر نقول مثلا عندي بي كتساوي لنا ان فوا جي. بغيت نجبد لا ماس، شحال كتساوي لنا لا ماس؟ أنا بغيت نجبد لا ماس، شحال كتساوي لنا لا ماس؟ نكتب لكم هنا لا ماس شحال كتساوي لنا لا ماس. دونك لا ماس كتساوي لنا بي على جي، العلاقة الأولى. ولا بغيت نجبد جي كتساوي لنا بي على ان، بي على ان. إذا أعزائي التلاميذ نكتفي بهذا القدر. دونك العلاقة كتربط لنا ما بين لو بوا اي لا ماس بي كتساوي لنا ان فوا جي. دونك لا ماس كنقولوا مقدار فيزيائي ثابت لا يتعلق بالمكان. دونك وحدته في نظام العالمي هو الكيلوغرام. جي شدة مجال الثقالة نيوتن على الكيلوغرام، و بي فهي شدة الوزن بالنيوتن. دونك لقياس شدة الوزن نستعملوا جهاز الدينامو.